دي بقى كده ايه؟ ايوه ابو اخته حبيب قلبي. رايك مظبوط كده تمام؟ الله ينور. حبيب قلبي. التاتش بتاع حفلة الكريسماس. ده كسم الخباز اهو. تمام. تماثيل وشغل رايق على الاخر يعني. شغل الخباز. جارد مانجيه. شغل سلطات جامد يعني. تمثال شيف. الشيف رجب الله ينور عليه. حبيبي يا صاحبي. العالمي بتاع الجارد مانجيه. وطبعا يا شيف هيثم عامل ايه؟ دي الباستا. الشغل ده كده مكرونات متلونة. دي مكرونات متلونة. ده ستيشن المكرونة. ماشي ثواني هجيلك. كريسماس بقى وقبل ما نخلص من رأس السنة. دي كرومي اهو. دي كرومي. الراوند ده فيه ايه؟ هنا في فخدة بس متغطية مش هينفع نصورها. دي فخد رومي. الحلواني اهو. شغل الحلواني على الرايق. فاكهة من جميع أنواع الفاكهة دي. تصور يا باشا ولا يهمك. تورتات جميلة وشغل شرقي تحفة يعني بصراحة. الشيف شعبان الله ينور عليه ظابط الأداء أحلى ظبط. أحلى ظبط الحلواني. شيف شعبان أهو اللي مظبط الحلواني وبص مروق الكلام على الآخر. حبيبي. دي بقى الحفلة كلها دي. يا خليفة. السنين بيشربوا كولا في اللوبيا؟ ايوه كولا. السنين بيشربوا كولا ما بيشربوش بيرة ولا خمر. ده المسرح ده يبقى عليه الرقاصة بلحة. قسم الحلواني. ده البوفيه التاني. ده شغل الحلواني برضه اهو زي اللي هناك. الشغل النهارده عالي جدا. ده انضف انواع الفاكهه برضه. جميع انواع الفاكهه موجوده. الله ينور. شوف هشام الجزار اهو. فاكر السنة اللي فاتت والفيديو؟ فاكر يا صاحبي. المنيا. المنيا الشيف شعبان الحلواني المنيا. شيف هشام الجزار المنيا. شيف محروس المنيا برضه. عن المنيا بتجيب الناس المظبوطة كلها الفنانين. هشام مين؟ رجالة الصيانة دول بقى اللي ايه بايديهم يظبطوا المكان وبايديهم يولعوا في المكان. هم هي اليد المظبوطة بتاع الدنيا. حبيبي. زي ما قلنا برضك احمد خطاب الراجل ده من البلد اللي كسرت الشيخ. مكرونات دي برضو متلونه اهي. دي مكرونه متلونه. يا فنان. حاوي. ده الجرد منشي. وكم واحد هنا فرنس؟ شيفات الجرد منشي بقى دول هم اللي ايه بتوع السلطات بقى والبابا غنوج بقى وبتاع انتوا فاهمين بقى. شيف هيثم و الانصاري. العيله ولا الاسم؟ الاسم. لا والله. ده على كده بقى الليمبي كان مطلع مسلسل الانصاري على اسمك بقى. انت خاربها في الصعيد بقى على كده.
والبطه بتاع عم محمد اهي، بص عاملين ازاي. الخباز. مم. الزرافه. الله ينور عليك يا شيف محمد، جاب الزرافه مظبوطه يعني. ده دقدق ده ولا ايه ده؟ هنا بقى دي الشوربه. والبار بتاع الخمر اهو، بس ما في لسه ناشف. دي بقى الخيمة كلها اهي. ده المسرح بقى اللي هيبقى عليه الشغل كله.